مساء الخير، ازيكم عاملين ايه يا جماعه؟ النهارده ليله عرفه، يعني النهارده الوقفه يعتبر بكره العيد. الساعه دلوقتي 3 الفجر، هيأذن كمان ساعه بالظبط. فيا رب يا رب انجز الفيديو ده قبل الفجر ما يأذن، عشان المفروض هنصوم ولازم اشرب ميه ساقعه طول ما انا بصور، عشان الدنيا حر واقفل المروحه وكل حاجه عشان الصوت والاضاءه حواليا، فالدنيا هنموت دلوقتي. بما انك فتحت الفيديو ده، فانت غالبا نفسك تطلع من الزون اللي انت فيه، نفسك يحصل في حياتك تغيير وزهقت من الوضع الحالي اللي انت فيه. وخليني اقولك ان لو الفيديو ده اتفرج عليه 100 واحد، ف70 منهم هيطلع من الفيديو وهينسى ومش هيعمل اي حاجه، وممكن تكون انت واحد منهم. فانا بعرفك من البدايه، لان خلينا متفقين كده ان التغيير مش سهل. مش اي حد عنده القدره ولا القابليه انه يواجه نفسه ويتغير. التغيير عايز واحد فعلا عنده صبر وعزيمه. ويستحسن تلبس السماعه وانت بتتفرج على الفيديو ده، عشان في كلام خاص شويه. وبرضه لازم تعرف ان التغيير ده مش بايدك انت، مش بشطارتك كلها، هو كل ده بايد ربنا. بس في شرط واحد، ربنا سبحانه وتعالى قال ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. حلو المقدمه على قد كده، خلينا نخش في المتن. هو التغيير ده عباره عن ايه؟ اعمل ايه يعني عشان اتغير؟ بص، عشان ما حدش يضحك عليك، التغيير ده عباره عن تغير في سلوكنا وعاداتنا. اللي بيخلي الشخص اللي ناجح ده ببساطه لان هو بيبقى عنده عادات وسلوك بيعمله كل يوم علشان يوصل للنجاح ده. هبسطها لك، الموضوع بسيط. لو انت عايز تبقى شخص ناجح، انا هقول لك على شويه صفات وعادات وانت تقول لي دي موجوده في الشخص اللي ناجح فعلا ولا لا. انا مش هقول حاجه، انت بس اللي هتحكم. اول حاجه التسويف مثلا، النوم الكتير واللي بيبقى بشكل مبالغ فيه، القعده على التليفون 24 ساعه عمال بسكرول على واتساب وفيسبوك وانستجرام، عدم التنظيم والترتيب، الفرجه على بورن، والاحساس بشعور الندم اللي بيأخر لك اي حاجه بتحاول تعملها بعد كده، مش بيقرا ولا بيهتم بالثقافه بتاعته، مش منضبط، يعني بيعمل اي حاجه او بيبدأ فيها وبيقعد اسبوع مكسل يعمل الحاجه دي تاني، مش بيحاسب نفسه كل فتره ويشوف هو مقصر في ايه، مش بيصحى بدري يشتغل في الوقت اللي بيكون دماغه شغاله فيها باحسن طريقه ممكنه، والوقت اللي الناس كلها فيه نايمه فما يبقاش عنده وقت يتشتت، مش بيهتم باكله اللي هو بشكل مباشر بيأثر على الدماغ، بيأثر على صحته العقليه والبدنيه، وبيأثر على جسمه. الصفات دي والعادات دي موجوده في الشخص الناجح ولا لا؟ الناس دول مش ناس خارقين، هما ناس زينا زيهم بالظبط، بس هما عندهم حته انضباط نفسي شويه. وده خد بالك مش سهل، الموضوع ده اصعب ما يكون، وده محتاج ناس اقوياء وانت ضعيف وهم بقى اقوياء. فلو اشتغلت على عاداتك وسلوكك اليومي هتلاقي ان في تغير بعد كده. بس الموضوع ده محتاج صبر، مش شهر ولا 2. اصبر شويه، لان دي مش نتيجه او عائد فوري. الموضوع ده بيحتاج وقت. بعد فتره، بعد سنه مثلا، هتيجي تبص على نفسك كده تبقى مستغرب، هو انا ازاي وصلت لهنا، او وصلت لهنا امتى اصلا. طيب ايه الدافع اللي يخليني اتغير يعني؟ ليه اتغير؟ ما انا قاعد هنا في السيف زون بتاعي. الدافع اللي هيخليك تتغير هو اللي انت فيه حاليا. لو انت مش حاسس ان انت بتغرق، فانت عندك مشكله. التغيير زي ما قلت لك صعب وعبء تقيل على النفس البشريه او نفس الانسان، لان التغيير ده بيشيلك من السيف زون او المنطقه المريحه اللي انت قاعد فيها عشان ينقلك لمنطقة تانية أصعب. وغالبا أنت مش بتكون حابب المنطقة دي، وبرضه ممكن تكون مش حابب نفسك وأنت في الزون دي، بس بتبقى مش عايز تغير ده، لأنك لو جيت تحاول تعمل أي تغيير يبقى أحسن، هتحس بألم التغيير وبالمعاناة بتاعتها والتجديرة اللي بتحس بيها لما تيجي تعمل أي حاجة وتحس إنها صعبة علشان هي حاجة مفيدة وحاجة صحية، زي مثلا إنك تلعب رياضة. هتحس ان الموضوع صعب ومتعب ومؤلم بدنيا، بس هو ده الصح، هو ده الصح. انت تبقى متقدر في الاول لحد ما تبدا في الموضوع ده. فالدافع اللي هيخليك تتغير ان ببساطه الم التغيير، او انك تخرج من السيف زون او المنطقه المريحه اللي انت عايش فيها حاليا، هو اهون بكتير واخف من الم البقاء على الوضع الحالي. يعني دلوقتي مثلا انت غير مؤهل لاي وظيفه بتحقق لك دخل مادي عالي وتخليك عايش مستريح، واللي بدوره هيخلي فرصه جوازك بدري احسن، وانك يبقى عندك واستقرار ماديا وحياة مالية أحسن، وبدوره حياة اجتماعية جميلة ولذيذة وعايش في أحسن مكان ممكن تكون حابب انك تعيش فيه. فانت لو خدت الخطوة دلوقتي وبدأت تتعلم وتدرب نفسك وتشتغل على نفسك وتتغير، بدل ما انت قاعد ما بتعملش حاجة مثلا، او بتحاول تعمل حاجة ومش عارف، فألم التغيير دلوقتي هيكون أهون بكتير من الألم اللي هيجيلك بعد فترة لو جاتلك الوظيفة دي وضاعت منك او معرفتش تاخدها علشان انت غير مؤهل لده. وساعتها هتقول يا ريتني كنت اشتغلت على نفسي وعملت كل حاجة، انا استحق احسن من كده. بس في الواقع انت كنت قاعد تحت. فانا عايزك ببساطة تبص على الخسارة الحالية والخسارة المستقبلية. ما تبصش على المكسب كده كده جاي لو انت بدأت فعلا.
وما تجيش تقول لي يعني هو انا لما اجي اشتغل على نفسي هكسب ايه؟ بعد ما اعمل كل ده انا هكسب ايه؟ وهل فعلا لو انا اشتغلت على نفسي هتضمن لي وظيفة تحقق لي دخل مادي بالدولار واعيش في حياة اجتماعية حلوة؟ للاسف دي هي العقلية اللي احنا بنفكر بيها، اللي هو طب انا لو عملت ده هل فعلا هلاقي وظيفة كويسة؟ يا عم مفيش وظايف. للاسف ما ينفعش تفكر كده. فحتى لو فكرت على المكسب انت مش هتتوقعه صح. المكسب بتاعك او بعد كده هتلاقي وظيفة مستريحة، هتلاقي ان انت اصلا عقليتك بقت احسن، بتهتم بحاجات معينة بثقافتك وما الى ذلك. فبالتالي انت مش هتكون نفس البني ادم، مش هتكون نفس الشخص اصلا. هتقول هو انا ازاي كنت بفكر كده في الاول؟ واضمن لك ان اللي انت هتكون فيه ساعتها والله مش هيكون زي اول مرة بدأت فيها تغيير. والتغيير مش بيبقى اللي هو وقت ما احب اتغير هتغير، او وقت ما احب اعمل حاجه هعملها، وقت ما احب ان انا اشتغل على نفسي عشان شغلانه معينه ساعتها يا عم هبقى اكرر ده واعمله عادي مش مشكله. التغيير مش كده نهائي، وكمان مش هتوصل لحاجه بالطريقه دي ولا بطريقه التفكير ده. لازم تشتغل على نفسك من دلوقتي، لازم تخش في الصعب كله، لان كل حاجه هتعملها هيكون ليها تاثير قوي عليك وتاثير كويس. هي في الغالب حاجه صعبه، حاجه مش مريحه. انك تصحى بدري دي مش حاجه مريحه، انك تظبط مواعيد نومك دي مش حاجه مريحه، انك تحاول تتعلم حاجات جديده دي مش حاجه مريحه، انك تنزل وتشيل حديد دي مش حاجه مريحه. كل الحاجات دي لو بصيت عليها هتلاقي ان ليها عائد وفايده بعد فتره. فحتى لو جيت فكرت فيها هتلاقي ان انت بدل ما انت قاعد حاليا سكرول مثلا على التليفون، قاعد على واتساب ولا انستجرام ولا فيسبوك، بدل انك تنزل تشيل حديد او انك تذاكر حاجة معينة عشان تنجح فيها او انك تتعلم مهارة جديدة، هتلاقي ان انت حتى لو بدأت وخطيت نص المشوار انت استفدت استفادة كبيرة جدا. حتى لو ما وصلتش للنهاية بس انت اتغيرت، عملت حاجة جديدة، حاولت تخش في حاجة صعبة وتنجح فيها. اما قاعد على التليفون بتحاول انك تنتقد اي حد مثلا او تشوف الناس اللي بتنجح وخلاص وتقول انا كده كده مش هبقى زيهم، فانت كده ما عملتش حاجه وفضلت في نفس المكان. فببساطه مفيش حاجه اسمها انا لما عاوز اعمل ده هعمله، او لما عاوز اتغير هتغير، اما عاوز ابطل عاده سيئه هبطلها. بحب اقول لك ان الموضوع مش سهل. لو انت كنت قوي نفسيا كنت عملت ده من زمان. مفيش حد بيحب ان هو يبقى قاعد في كوم الزباله. على راي يحيى عزام، بتبقى بتحاول تطلع منه باي طريقه وبتشد نفسك من كوم الزباله بس في اسباب بتشدك تاني لتحت. طب اتغير ازاي بعد كل ده؟ ما خلاص. الشيء الجميل انك لو بتسعى تتغير، التغيير ده مش لناس معينه او بيقف عند سن معين، التغيير ده لاي حد. انت بتحاول بس تبقى نسخه افضل منك قبل كده. اما لو على عايز تتغير ازاي، فابدا بص على حياتك الحاليه. ايه الحاجات اللي انت بتعملها حاسس ان هي بتعطلك عن انك تبقى شخص مميز، او حد انت بتحبه وعايز توصل تبقى زيه، او حتى نفسك تتغير عايز توصل لحاجه معينه وانت مش قادر توصل ليها. بص على الحاجات اللي ما ينفعش تعملها، الحاجات اللي معطلاك. ممكن تبقى حاجات بتثبطك وبتحبطك واللي هو بص انت كده كده مش هتتغير، وممكن تبقى حاجات تانية بتضيع وقتك ومش عارف تستثمر وقتك ده، وحاجات تانية برضو في انك بتعمل حاجات معينة زي مثلا انك تقعد تلعب ساعات طويلة جدا ومش قادر توفر لنفسك وقت ان انت تتعلم فيه حاجة، مع العلم ان كل حاجة دلوقتي ممكن تتعلمها هي موجودة على النت وببلاش. لو عايز تبدأ اهتم بالخمس حاجات دول. اول حاجة ثقافتك ومعرفتك وصحتك العقلية، فلازم تكون قارئ او بتقرا، بتعرف معلومات انت ما كنتش تعرفها قبل كده. خليك شخص مثقف وانك تبحث في حاجات عامة كتير، او ممكن تبحث في حاجات ليها علاقة بمجالك بشكل مستفيض شوية، انك تتوسع شوية، او مجالات تانية عادي ممكن تصب في المجال بتاعك، او حاجات تانية انت عايز تتعلمها حتى. تاني حاجة اهتم بصحتك البدنية، اهتم بأكلك ونومك وبالرياضة. تالت حاجة اهتم بدينك وتعلم عنه حاجات انت ما كنتش تعرفها قبل كده. رابع حاجة اتعلم حاجة جديدة، فابدأ قسم يومك انك تعمل الحاجات دي. خامس حاجة وآخر حاجة علشان تضمن الاستمرارية في إنك تتحسن وتبقى أحسن نسخة من نفسك، هو إنك تراجع نفسك وتحاسبها كل فترة. وده علشان تعرف أنت مقصر في إيه، وإيه اللي أنت بتعمله وإيه اللي أنت ما بتعملوش، وإيه اللي أنت المفروض تعمله والمفروض تبطله، وكل الحاجات دي. في النهاية الفيديو ده ممكن يكون كان قاسي شوية، بس الفيديو ده معمول عشان يبقى ليا وليك، مش ليك لوحدك. انا برضو محتاج كل المعلومات دي تاني. انا المره بتاعتي خلصت، ويبقى كده الفيديو خلص لحد هنا. استنوا فيديو عن العادات، هنتكلم فيه عن حاجات كتير قوي. اشوفكم الفيديو الجاي قبل ما الفجر يأذن عشان بكره العيد. كل سنه وانتم طيبين. اقوم اشرب وابدا منتج الفيديو عشان يلا الى اللقاء. سلام.